نوي تنسحب والله يقضي مراده. من طواه الحزن والجهل كافر ومتعوب، لا حدا من عظيم الشان يرخي شداده. من سليمان حسن الظن والجهل محسوب، كلها الخير من عنده وصبري عباده. قصيده كلمات الاخ سام غوبر، القاها تعزيه بعد وفاه والده المقبوله باذن الله بعنوان طاق الاب، كما شكر فيها الاستاذ سام غوبر كل زملائه واخوانه واصدقائه. الى حنا فايز ابو شمس عزفاء ابو خليل عبد الفرحان ويجي حاز بيت مع تحيات تسجيلات الفايز دمار. والسيادة وانت من فوقنا معضي وماخذ ومطلوب، وانت يا مسعف المضطر وانت رشادة، وانت كل الأمل وانت رضا كل منهوب، وانت ضب القلوب الوارمة والعيادة. القلوب الوارمة والعيادة، رحمتك رحمتك واللطف من كل مكتوب، والقدر لا نزال بالحق صعب ارتداده. والصلاة والسلام تغشاك يا غيث مسكوب، كل واحد شرب منه وغسل فؤاده. سليمان حسن الظن والجهل محسوب، كله الخير من عنده وصبري عباده. ليش لاموني يا
بكيلي ولا انا بمعيوب قد بكى الزراب وليلى معوم من زياده ما شوني بحق الله كافر وانا دوب احسب ان الرضا بالله نص العباده شك محبوب مثله إنسان ما عشته ولا قوى بعده داخل القلب عليته على كل محبوب يا ابو أحمد ولا وعيبك مولع زيادة أحمد ولا وعيبك مولع زيادة ولعت الدين والإيمان في القلب بتجوب تنشد العرف دي محمول فوق القعادة أنت في الروح تقوى داخل القلب معصوب وانت أنسه وتدبيره وقوته وزاده لخبيت تزجرني بقوة إرادة كنت يا أبو ذياب في قلبي إنسان مهيوب هيبتك في سلامة منطقك في سدادة كنت لي مدرسة واستاذ صادق ومرغوب من تعاليمك أدركت الوفاء والجيادة يدخل بذكراه مصحوب يشرح الصدر لكن ينزعج الافتقاده يا ملك يا عظيم مشاني يا خير مطلوب ارحمه رحمة الأبرار وارفع عماده اسكنه جنة الفردوس في دار مطيوب جنة الله ذي فيها تديم السعادة والصلاة والسلام تغشاك يا غيث مسكوب كل واحد شرب منه وغسل فؤاده التواصل مع فايز ابو شمس على هاتف 7216940 أو 7111150 490